هلا والله شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم رسالتنا للمنتخب الوطني العراقي. المباراة الأولى، الافتتاح كان على أعلى ما يكون وحلو وترتيب، عاشت ايدكم. شوية صارت خربطة بالدخولية، حقنا لأنه العدد كان كبير حيل حيل. بس اللي نريده من عندكم، المنتخب الوطني، المباراة الثانية باكر ويا السعودية، لازم تقدمون شيء، لازم تهاجمون، لازم تثبتون نفسكم. آخر فرصة لكم هاي باكر، إذا ما ثبتوا نفسكم راح يتغير المنتخب كله. باكر عليكم يا لواعيب منتخبنا الوطني انه تثبتون نفسكم وتلعبون زين وتهاجمون. نريد مهاجمين. ايمن حسين ما سويت شيء باللعبة الاولى، نريد من عندك هجوم، مهاجمين ايضا. يعني انتم مهاجمين، لا تظلون راجعين لي ورا، نريد هجوم. احنا بالمباراة الاولى ما سوينا اي خطر ولا هددنا المرمى مال المنتخب العماني. باكر ويا السعوديه، وهذا ال chance الاخير، وان شاء الله ان شاء الله الفوز للمنتخب العراقي. ادعوا كلكم ويانا، وان شاء الله الفوز للمنتخب الوطني العراقي. حطوا لنا لايكات على هذا الفيديو وتابعوا هاي القناة مالتنا، وان شاء الله راح ننزل لكم يومياتنا، وراجعين ان شاء الله وياكم من البصرة عن قريب ان شاء الله.